الجزء الثامن من سلسلة للأذكياء فقط. بص يا صاحبي، الموضوع ببساطة إن أنا بقول لغز، ولو عرفت حله بتكتب في كومنت، والكومنت بتاعك بيظهر معاك في الفيديو الجاي. تمام. دول بقى يا صاحبي اللي كسبوا معايا في الفيديو اللي فات. يلا بينا نخش على اللغز. يلا اعمل لايك، سبسكرايب، كومنت حلو. يلا بينا. اللغز يا صديقي كالتالي: أين يقع البحر الذي ليس به ماء؟ لو عرفت الحل اكتبه في كومنت، ولايك، سبسكرايب، كومنت حلو زي كده. سلام يا صديقي.